قريت واحد تدوينة دارها أو رسالة كتبها ناصر الزفزافي من الحبس، كيتضامن فيها مع علي المرابط على اعتناق الحرية، ورديت عليه هكايا عن سبيل الفكاهة. زعما هاد ناصر الزفزافي اللي كيتضامن مع علي المرابط اعتناق الحرية، واش حنا عندنا شي حرية في البلاد؟ لا داخل السجن ولا خارجه، حنا ما عندناش حرية، شي واحد ما حر تمايا. وراه تنجيو هنا وتنبقاو جايبين معانا دوك الأغلال ديال الفكر والعبودية، ما بالك داخل السجن الكبير. المهم عن سبيل الفكاهة قلت له زعما ود هاد ناصر الزبسافي واش في الحبس ولا في شي فيلا؟ خرجوا لي دوك العباد الأشخاص. حنا هذا هو المشكل ديالنا، مشكل ديال المغاربة بصفة عامة، هو عبادة وتقديس الأشخاص. واخا تسقط الملكية ونديرو جمهورية، غادي نبقاو نعبدو الرئيس، وهذا هو المشكل ديالنا، وردوه مليك. ملي انا ناصر الزفزافي تنحترم وتنقدر المجهودات والنضال اللي عمل، ولو انني عندي تساؤلات تمايا وما كنتفقش معاه في كل شيء. ملي خاصة ملي تيقول عبد الكريم الخطابي رضي الله عنه وارضاه، واش عبد الكريم الخطابي ولا ضريح تاني ولي من اولياء الله؟ انت شتيه يرضى عليه الله؟ هذه خرافة، وحنا ضد. الا غادي نطيحوا الملكيه ونبقاو في الخرافه هي ما درنا والو. حنا خصنا المنطق والعلمانيه والحساب، ما خصناش الخرافه والعبوديه والعاطفه. لهذا خرجوا لي كما كنقول لكم هذوك عباد الاشخاص بالسب والقدح مزيان. نقدروا الاشخاص، نقدروا المجهودات ديالهم، ولكن ما تنساوش راه النقد ضروري والمحاسبه ضروريه. ما نسينيوش الشك على بياض اي شخص ونردو منه اله اولي من اولياء الله. جدودنا راه كانوا كيشوفوا محمد الخامس في القمر، ما نساوش نذكروا بهذه المساله. وهذه باش قلبونا السيد كان عايش في بالاص مع راسو ودي معاه 300 مرة مبرع وتيضحكوا علينا حنا، ولكن الحقائق بانت من بعد. لهذا خصنا ديما نستفدوا من التاريخ وما نقدسوش الاشخاص. اذا هذه هي الكلمه اللي كنت بغيت نرد على دوك الناس، انهم خصهم يردوا البال مزيان، ان بنادم راه كيتبدل مع الوقت، خاصه ملي كيدخل الحبس راه كيترود وكيطيح في متلازمات ستوكهولم. ما تنساوش هاد المسائل راه مهمه، راه حتى شي واحد ما هو معفي من الخطأ.